السلام عليكم. عشانا ديال اليوم ساهل بزاف وسريع وان شاء الله نتمنى يعجبكم. هاد لا غوسيت لي زاماتور دو لي زاماتريس ديال البطاطا كتجي لذيذه. غوسيت عطاتها ليا صاحبتي اللي كنشكرها بزاف. ايمان جو في ان كوكو نتي والبنيات. دونك هاد لا غوسيت عندها 3 ايتاب. لا بروميير ايتاب عندنا غادي نصايبو لاصوص طوماط ديالنا. دونك غادي نحتاجو المطيشه، غادي نحتاجو الربيع، وغنحتاجو الثومه، غنحتاجو هنايا بصله. وانايا لاصوص طوماط ديالي نورمالمون كنزيد فيها بعض المرات الا عندي كورجات كنزيد كورجات، عندي خيزو كنزيد خيزو، كنزيد فيها الفلفله. المهم كنزيد فيها اللي انايا بغيت ولادي ياكلوه. اليوم غادي نزيد فيها الشامبينيون. دونك باش غادي نبداو، غادي نحيدو القلب هذاك الراس ديال المطيشه. انا لاصوص ديالي كنديرها بزريعتها بقشرتها بكلشي ليها، كنديرها في لو بول ديالي. دونك غنديرها وكنطحنها بحال هكاك، كنطحنها صاينه، كنطحنها بارده ما كنحكهاش كما كتشوفوا. هي في الاول كنت كنحكها مي سا برون بو دو طون. دونك دابا هادي سريعه بزاف، ما كتاخذش ليا الوقت. خلاص حنا دابا ولينا في عصر السرعه، كلشي خصنا نديروه بالزربه. ودابا مع توجد الفطور ود رمضان يعني خصنا الوقت عندنا محسوب. دونك فوالا المطيشه ديالي غادي ناخذ البصله ديالي حتى هي غادي نقطعها. انا كنطحن في الروبو ديالي تيرموميكس. نتوما الا بغيتو ديروها في الميكسور العادي. الشامبينيون كما شفتوا كلشي كنقطعو كبير، ما كنقولش هادي صغيره ولا هادي. دونك الربيع والثومه ديالي غنخشيهم بحال هكاك. غادي ندير لاصوص ديالي تطحن وغادي نرجع لكم. دونك لاصوص طوماط ديالي ها هي، ما يخلعكمش اللون ما يخلعكمش اللون، حيت فيها الربيع تطحن. داكشي علاش جا اللون ديالو عاطي فيها. دابا غادي نديرو العطريه ديالنا. غنديرو الملحه، وغادي ندير التحميره، وغندير الكمون، وغادي ندير الشونيه في بلاصه الابزار. غادي ندير مطيشه ديال الحك، واحد المعلقه كبيره. غنحركو، غنكب عليه الزيت البلديه، ونحرك. دابا لاصوص طوماط ديالي غادي نديرها طيب، نغطي عليها ونديرها طيب، ونبدا نوجد في ليطاب الثانيه اللي هي لا بيشاميل. ها هي خلطنا كاع المقادير ديالنا، نقطيوها ونديروها فوق البوطه ونوجد المقادير حد ديال لا بيشاميل. دونك لا بيشاميل ديالنا غادي نحتاجو 2 معالق كبار ديال الزبده، غادي نحتاجو نص لتر ديال الحليب، غنحتاجو 2 معالق كبار ديال الفرش، وشويه ديال الشونيه. دونك غندوبو دابا الزبده، غنديرو الزبده تذوب.
دونك الزبده دابت، غنديرو عليها دابا الفرش. فوالا ملي كنديروا ليها هاد ليطاب بحال هكا كتجي فيها واحد اللذه رائعه، واحد المذاق بنين. دونك ها حنايا خلطنا دابا، انايا الفرص درت معاه الملحه اللي غادي تكفيني. دونك فوالا دابا غادي نخوي الحليب. لاصوص طوماط ديالي راه كطيب حدايا كما قلت لكم. نخوي الحليب، نحركو الجناب. نزيد الشونيه ديالي. انا الشونيه كنديرها في عود الابزار. دونك غنبقى نحركها حتى تختار وندوز ديك الساعات لا دوزيام ايطاب. دونك ها البيشاميل ديالي اختارت، بدات كتطلع دوك الفقاعات ديالها، بدات غادي نطفي عليها. غنخليها دو كوتي وغندوز لا تروازيام ايطاب. دونك لا تروازيام ايطاب ديالي هي هذه. غادي ناخذ البطاطا اللي سلقت بقشورها، تقريبا كيلو ديال البطاطا اللي سلقت، غادي نمعكها. غنديرها اون بوغي. هنا درت معاها الزبده، نمعكوها مزيان. غنزيد شويه ديال الملحه. غادي نبقى بحال هكا حتى نكمل البطاطا ديالي كامله. دونك البطاطا ديالي هي هذه، ها هي معكتها مزيان كما كتشوفوا. خصها ما تجيش اون بوغي بحال اللي غادي ناكلو بالمعلقه، ما تجي شويه تاني ماشي ناشفه بزاف مي با شويه. انا غادي نزيد فيها معلقه ديال لا كريم فريش. الا ما عندكمش لا كريم فريش زيدوا فيها الفرomاج. غير الا زدتوا الفرomاج ما تزيدوش الملحه بزاف، حيت كما كتعرفوا الفرomاج مالح. غادي نخلطوها، ندخلو معاها هاد لا كريم فريش مزيان. الا لقيتو شي حاجه باقا قاصحه تحت يديكم معكوها غير بيديكم باش تعاونوا. دونك فوالا ها هي معكتها مزيان. دابا غندوزو للدريسينغ ديالها، كيفاش غادي نديروها في المول ديالها ونخشيوها في الفران ان شاء الله. دونك المول ديالي هو هذا. غناخذ لاصوص طوماط، غادي نخويها هنايا هي الاولى. فوالا دابا غادي ناخذ البطاطا ديالي وغندير دي بول ونحطها. تقدروا تزيدوا فيها الربيع الا بغيتو، تقدروا تزيدوا فيها لي زيبينار. فوالا نبقاو غاديين بحال هكا حتى نعمروا المول ديالنا. انا درت غير المول اللي غادي يكفيني انا ووليداتي وراجلي في الفطور.
اللي بقى غادي ندير به نديرو في دي مول صغارين باش نعطي للدراري غداهم غدا ان شاء الله. فوالا غنبقى غاديه بحال هكا حتى نكمل كلشي. دونك المول ديالي هو هذا عمرته. دابا غادي ندير عليه لا بيشاميل. لا بيشاميل كما شفتوا كنديرها غير على البطاطا. فوالا تغطى لينا البطاطا ديالنا لي بوتيت بول. اخر حاجه دابا غادي ندير من الفوق هي الفرomاج موتزاريلا ولا اي فرomاج عندكم. وغادي ندخلوها للفران بوغ لا غراتيني. تحمر لينا اي فوالا. هذا هو الطبق ديالنا ديال اليوم. غندخلو انا دابا الفران ونتلاقاو ان شاء الله ملي يوجد لينا. الطبق ديالنا كيجيو على هذا الشكل. نتمنى الوصفه ديالنا اليوم تكون عجباتكم. ما تنساوش تابوناو لاشين ديالي وضغطوا على الجرس باش كومسا يجيوكم لي فيديو كل مره. اي فيديو جديد اللي حطيته يطلع لكم نتوما بالصحه والراحه وبصحه فطوركم.